صباح الخير. اليوم بدنا نعمل سبانغ باللحمة مثل ما شايفين. سعد لي صباحكم مرة تانية. جبنا طنجرة وعلى بالطنجرة حطينا زيت للقلي أو فيكن تحطوا سمنة. أنا بحب عطول بحط زيت ذرة. وقلبت البصلة والصنوبر. عم بحط لها صنوبر لأنه صيني ما يعني ما حقلي بالأول لأنه دغري رح يلطع من لما بحط البصلة. فحطينا البصلة وقلبناها. لاحظوا كيف جابت طنجرة طويلة. ليش طنجرة طويلة؟ لأنه السبانغ أول ما بنحطه بينتفخ لفوق قبل ما يدبل، فعطول بطبخات فيها خضرة سبانغ هند بيجيبوا الطناجر طويلة. بضيف للحمة بعد ما قليت البصلة نص قليه وبصير قلبها. كتروا بصل. البصل هو دهنة الخضرة. هون بدنا نقول شغلة مهمة كتير. اللحمة ما انه يلا ليناها وخلص تغير لونها، لا، اللحمة ضروري انكم تنشفوا ميتها ومية البصلة مثل الفواكه المجففة. لاحظوا لما بتجففوها كيف هيك بتعطيها الطعم سترونج قوية. نفس الشي اللحمة لازم تنطروه تجف ميته وتجف مية البصلة، بتصير طعمته أطيب وأشهى وألذ. مثل ما شايفين قليناها. بنقوم بنضيف عليها السبانغ. بنضيف السبانغ فوق اللحمة وبتصير بعد شوي بنكبسها. عرفتوا كيف؟ لما بتنتفخ لفوق بنوقف بنقلبها شوية، يعني بنصير هيك نساعدها. عرفتوا كيف بدكم تساعدوها؟ مش انه يعني بس خلص حطيناه ننطره يتبل لوحده. وعلى نار متوسطة، ما تعلوا النار كتير عالي لحتى يدبل السبانغ. ونفس الشي شفتوا نزلنا شوي بنرجع بنضيف بقية السبانغ. أنا عاملة كيلو ربع سبانغ لنص كيلو لحمة، وبصل حطيت شو كيلو بصل. بنكبسهم مثل ما شايفين. السبانغ على طول خلوكن عليه وغسيل، وبدكن تحطوه بجاط مي وبجاط ناشف. بتشيلوا من الجاط المي للجاط الناشف، ما بيتغسل بالله تحطوه مصفية ما مصفية، لا، غسيل السبانغ لازم يكون بجاط واسع تفحفحوه ترجع تحطوه بالجاط الناشف واعملوه 3 مرات. لأنه هيدي الطريقة الوحيدة اللي بتتأكدوا انه نشيل عنه كل شي، مثلا رمل ما رمل اشياء مش منيحة. بهيدي الطريقة مش بالمصفية. بنرجع بنكبس السبانغ لحتى يرجع يدبل. هيدي طبخة ولا أروع. هيدي طبخة كتير صحية وطيبة. بدي أقول شغلة ضيف عليها، مش إنه نتركهم هيك يعني لوحدهم يدبلوا واللي تحت الطنجرة تحت عم بيحترق وفوق ناطرينه ليدبل، لا، بدكن انتو تساعدوها. يعني بتحطوا المعلقة هيك لآخرها من تحت وبتقلبوا. بدكن تساعدوه للسبانغ مشان كمان اللي تحت ما يلطعوا وفوق بعدهم موترين. بدكن هيك تساعدوه وتقلبوه، وبالتقليب هو بيدبل. ليش؟ لأنه عم تقلبوا اللحمة وعم تقلبوا اللي من تحت السخن عليهم من فوق. بصير سخونة هيدي ع هيدي بتدبلهم وبتساعد انها تسرع بتتبيلها. فساعدوها وقلبوها مثل ما شايفين. شفتوا كيف لما قلبتها كانت منفوخة دغري دبلت. بنحط عليها على النار ننطر لحتى نروح للمرحلة الثانية اللي هي أنا نقلتها على طنجرة ضغط وحطيت معلقة سمنة حموة. اوكي، ضفت لها معلقة سمنة حموة لأنه شوفوا شو بقلكن أنا عملوا، لأنه جد رائعة وطبخة غريبة. كان عندي ضال المرقة من اللحمة اللي سلقتها قبل بيوم، تتذكروا لما عملت لكم مربى اللبن؟ المرقة تاعتها ما كبيتها، استعملتها للسبانغ. اللي ما عنده يحط مي،
المي مع السمنة الحموية كمان بتعطيها طعمة رائعة، لأنه انتو اللي ما عنده سمنة حموية في يحط زبدة كمان. أكيد بنكون واضعين الملح والفلفل هون. لاحظوا كيف عم بعملها، حطيتها قلبتها بالطنجرة الضغط. ليش بالطنجرة الضغط؟ رح قلكن ليش بطنجرة الضغط. لأنه طنجرة الضغط أول شي ما بنضطر نحطلها مرقة كتير، مثل لما بدكم تغلوها تخلوها شي ساعة لحتى تدبل. طنجرة الضغط كمان بتخليلها لونها أخضر وبتسويها بسرعة، وما بتحسوا إنه طعمتها طلعت مثل المسلوقة. لما ما بتحطوها بطنجرة الضغط بتصيروا تزيدوا عليها مي بتخافوا ما تنشف، بتزيدوا عليها مي بتخافوا ما تنشف، فهيك بتطلع طعمتها مثل المسلوقة، وحتى لونها للسبانغة للخضرة بتروح بتبطل خضرة. لاحظوا حطيتها على أول درجة 3 دقايق، شي صفرت طفيت عليها الخضرة. برجع بقلكم ما بدنا كتير نصفر عليها. أول ما صفرت أنا عندي هيدي طنجرة سيزلر عطتني أول شحطة دغري طفيت عليها. برجع بعيد عليكم على جنب. رح نعمل الرز بيتقدم جنبها، عندي اياه بالفيديوهات السابقة. شعرية مي ملح ورز، بس أنا عطول بحب الرز المصري. أطيب شي لليخانة هي الرز المصري، ما تستعملوا إلا رز مصري جنب أي يخنة تعملوها. في شغلة لازم أقولكن إياها قبل ما تخلص هيدي الحلقة. السبانغ لما بتجيبوهن مثلا طويل، أوكي، عروق طويلة، لازم تقطعوهن تقطيعة كبيرة. بتقطعوهن تقطيعة كبيرة للسبانغ، لأنه إذا قطعتوهن فرمتوهن صغير السبانغ مثل بيعطيكن مادة هليونية بتصير كيف بدقلكن إنه بتمرمق، عرفتوا كيف بتمخط. فمن الضروري إنكن تقصوهن قطع كبيرة للسبانغ، وصدقوني بيطلع أطيب، يعني لما بتاكلوها كمان بتطلع أطيب. ما تفرموه ناعم، الناعم بصير يمخط. هون خلص معنا الرز، عم بنوس عليه لحتى نفلفل عليه. وبعتقد كمان انه هون عم بشرح لكم انكم تقطعوا السبانخ بطريقة عريضة. اوكي، نرجع منعيد. قطع كبيرة، لما بيجيكم السبانغ عروق كبيرة ربطات كبيرة بتقطعوها عريض، لأنه إذا قطعتوها بطريقة صغيرة رح تعملكم الطبخة مثل المخاط، لأنه السبانغ مثل مادة هليونية مثل الملوخية مثل الهندبة، فقطعوهم قطع كبيرة. شوفوا خلصت معنا. شوفوا لما قلت لكم ليش طنجرة الضغط، شوفوا اللون الأخضر لأنها سوتها بسرعة وما خلتها تغلي. شفتوا اللون الأخضر؟ وهي الرز خلص. شايفين كيف ضلت لونها أخضر بشهي؟ ولا أروع وصفة رهيبة. حتى اللي ما بده لحمة في يعملها بلا لحمة. لايكو وألف صحة، ما تنسوا تدعمونا.